فيلمنا بيبدأ بجينا طالبة في المدرسة عندها 13 سنة، وبتكون عاملة حفلة عيد ميلادها في بيتها، وبتعزم صحباتها اللي بيستغلوها علشان تعمل لهم الواجبات المدرسية، وكانت بتتمنى تبقى منهم وحلوة زيهم. وكان ليها صديق واحد اسمه مات، كان بيحاول يقنعها دايما إنها أجمل منهم، لكنها ما كانتش بتسمع له، وكانت أمنيتها دايما إن يكون عندها 30 سنة وتوصل لمرحلة النضوج الجمالي زي ما بتقرأ في المجلات. وبيجي يوم حفلة عيد ميلادها وبيجيب لها مات هديتها، وبيكون عامل لها بيت مصغر فيه كل حاجة هي بتحبها، وبيرش على البيت حاجة اسمها مسحوق الأمنيات، وبيطلب منها تتمنى أمنية، وبيقول لها إنها هتتحقق في المستقبل. وبيوصل صحابها الحفلة فبتشيل الهدية بسرعة في الدولاب، وبيكون معاهم صاحبهم كريس اللي كانت معجبة بيه، وبتقترح لوسي إنهم يلعبوا لعبة 7 دقايق في الجنة، وكانت عبارة عن إنهم يغموا عين جينا وتدخل الدولاب، وواحد من الشباب يدخل يبوسها، فبتوافق جينا وبتدخل الدولاب وبتفضل مستنية. بس البنات أخدوا الحلويات والأكل والهدايا من الحفلة وسابوها ومشوا. وبتقول لوسي لمات إن جينا مستنياه في الدولاب، فبيروح لها ويفتح الباب، فبتفتح جينا عينيها وبتتفاجئ إنه مات وإنهم ضحكوا عليها، فبتطرده وبتفضل تعيط لوحدها. وبيكون فوقيها البيت اللي عليه مسحوق الأمنيات، وبتغمض عينيها وبتتمنى إنها تكبر ويبقى عندها 30 سنة. وبتنام وبتصحى وبتلاقي نفسها في أوضة وبيت مختلفين، وبتطلع تنادي على أبوها وأمها لحد ما شافت نفسها في المراية، فبتتخض وتقع لورا، وبتقعد ترتاح على الكرسي، وبتلاقي اسمها على كل الجوابات، وبتكون مش فاهمة ايه اللي بيحصل. وبيكون في واحد موجود في الشقة وبينادلها، فبتفتكره حرامي، وبتاخد الروب بتاعها وبتجري تنزل على الشارع، فبتلاقي واحدة ماسكة كوباية قهوة ومستنياها قدام عربية، وبتقول لها انهم متأخرين على الاجتماع وانهم لازم يمشوا دلوقتي. وبتحاول تشرح لها في الطريق انها مش فاهمة ايه اللي بيحصل، وانها مجرد طفلة عندها 13 سنة بس. ولما بيوصلوا مبنى المجلة بتقول لها مساعدتها انهم عندهم اجتماع مهم جدا ولازم تنجح فيه لانها محررة مهمة في مجلة بويس. وبتتفاجئ جينا انها اشتغلت في مجلة كبيرة، وبتلاقي الناس بتطلب رأيها في الشغل، وطلعت فعلا محررة المجلة. وبتخش تقابل مديرها ريتشارد، وبتقعد في الاجتماع وتطلب من السكرتيرة تدور لها على صاحبها مات، وبتديلها رقم بيته. وبيبدأ ريتشارد يشرح لهم انهم في منافسة مع مجلة سباركلز، وبيوريهم امثلة ازاي بيسرقوا افكارهم وعناوينهم الرئيسية، وان اكيد في حد شغال في المجلة هنا بيسرب لهم افكارهم، وانهم محتاجين افكار وخطة جديدة علشان يثبتوا انهم في القمة. وبياخدوا رأي جينا، بس بتستأذن انها تروح الحمام، وبتطلع تلاقي مكتب مكتوب عليه اسمها، فبتدخل وبتحاول تفهم ايه اللي بيحصل. وبتيجي السكرتيرة تقول لها انها اتصلت ببيت اهل مات وخدت عنوانه منهم، فبتاخد جينا الورقة اللي فيها العنوان وبتجري على بيته، وبتفضل تخبط عليه لحد ما بيفتح، وما بيتعرفش عليها في الاول، بس بتفضل تتكلم لحد ما بيعرف انها جينا. فبتدخل تحضنه وبتحكي له اللي حصل، وانها مش فاكرة اي حاجة من بعد سن 13، ومحتاجة تعرف منه اي حاجة عن حياتها. فبيقول لها مات انه للأسف ما يعرفش عنها اي حاجة من بعد الجامعة، وما بقوش اصحاب من ساعة عيد ميلادها. وبيعرض عليها يوصلها بيتها، بس جينا بتقوله انه لازم يساعدها بأي معلومة، فبيجيب لها كتاب الصور بتاع المدرسة، وبيقول لها انها بقت زعيمة الشلة بدل لوسي، وان لوسي لسه صاحبتها وشغالة عندها دلوقتي. وبنعرف انها بقت المساعدة اللي كانت مستنياها، وراحت معاها المجلة، وبياخدها يوصلها شقتها. ولما بتطلع بيجيلها مكالمة فيها دعوة الحفلة تبع المجلة بالليل الساعة 7:30، فبيسلم عليها مات وبيبقى هيمشي ويسيبها. وبما انها رجعت لطبيعتها تاني بتلحقه وبتعرض عليه يجي معاها الحفلة بالليل، فبيقول لها مات انه هيحاول يجي علشانها. وبتبدأ تجهز للحفلة وتستمتع ببيتها وحياتها. وبالليل بتروح الحفلة وبتقابل لوسي اللي بتقول لها ان الحفلة مملة لدرجة ان الناس ابتدت تمشي، ودي كارثة بالنسبة لهم. وبيقابلوا رئيس التحرير مجلة سباركلز اللي بتقول لهم ان مجلتها متفوقة في كل حاجة، وانهم مجلة فاشلة وبتمشي. فبيجي ريتشارد وبيقول لهم انه عمل الحفلة البسيطة دي بمناسبة ان مجلتهم هتقفل قريب باللي بيحصل لهم ده، وبيكون متضايق. فبتحاول جينا تحل الموقف، وبتروح تشغل اغاني على ذوقها، وبتفضل ترقص لوحدها لحد ما بتشوف مات جه.
فبتفرح جدا وبتجري عليه علشان يرقص معاها، وبيبدأ الناس يتفاعلوا ويرقصوا معاها، وبيكون ريتشارد في منتهى السعادة علشان الحفلة نجحت، وبيخش هو كمان يرقص معاهم. وبيجي تاني يوم وبنشوف جينا اللي قررت تستمتع بحياتها وبفلوسها، وبتبدأ تذاكر وتقرأ ازاي تنجح مجلتها، وبتخرج مع لوسي وبتقابل مات هو وخطيبته ويندي اللي بتتفاجئ بيها جينا لأنها ما كانتش تعرف إنه خاطب، وبتعرف إنهم هينقلوا لشيكاغو، فبتتضايق وبترجع بيتها. وتاني يوم بيكون في اجتماع في المجلة، وبيقول لهم ريتشارد إن أرقام التوزيع سيئة، وإنهم زمان كانوا بيبيعوا 1,000,000 نسخة لكن دلوقتي بقوا بيبيعوا 600,000 بس، بعد ما سباركلز بقوا يسرقوا أفكارهم ومبيعاتهم بتزيد. والإدارة بتطلب إعادة تصميم المجلة وإلا هيقفلوها، وبتشجع جينا فكرة إعادة التصميم، وبيقول لها ريتشارد إنها هتبقى المسؤولة عن الأفكار الجديدة لإحياء المجلة، وقدامهم أسبوعين لطرح أفكارهم. وبترجع لمكتبها وبتجيب لها السكرتيرة رسائل الناس اللي حاولوا يتصلوا بيها، وبتلاحظ جينا إنها مكروهة من الناس وشايفينها وحشة ومحدش بيطيقها بسبب طريقتها. ده غير إنها بتكتشف إنها على علاقة بجوز زميلتها اللي في المجلة، وبتسمع الموظفين وهم بيتكلموا عليها لما طردت واحدة من المجلة بعد ما سرقت فكرتها، وبتسمع صاحبتها لوسي وهي بتتفق على تدميرها، فبتلجأ لمات وبتروح تطلب منه يتمشوا سوا، وبتسأله عن اللي حصل بينهم، فبيقول لها إن آخر مرة شافها كان بعد عيد ميلادها، وإنه جالها تاني تحت البيت وحاول يغني لها علشان يهديها، فطلعت له ورمت له البيت بتاعه اللي عمله علشانها في 3 أسابيع، ومن ساعتها وهم مش أصحاب ومش بيتكلموا. فبتقول له إنها بقت شخص سيء من غير أصحاب، وبتخون زميلتها مع جوزها، ده غير إنها قطعت مع أبوها وأمها، وبتبدأ تعيط وبتسيبه وبتمشي. بعدها بتسافر لبيت أهلها اللي كانوا مسافرين، وبتطلع أوضتها علشان تدخل دولابها، وبتقعد تعيط، وبيرجع أهلها من السفر وبيسمعوا بنتهم بتعيط في الدولاب، فبيفتحوا الدولاب وبتقوم جينا تحضنهم وبتبات معاهم. وتاني يوم بتكلم أمها وبتسألها لو ندمانة على غلطات عملتها زمان، فأمها بتحكي لها إنها غلطت كتير لكنها ما ندمتش على أخطائها، لأنها لو ما كانتش غلطت ما كانتش حسنت من غلطاتها وحسنت حياتها. فبتقرر جينا ترجع بيتها وبتتفرج على كتاب المدرسة بتاعها، وبتلاحظ إن كل الصور مصورها مات، فبيجيلها فكرة لإعادة تصميم المجلة، وبتقابل صاحبتها لوسي في المجلة وبتقول لها إنها كانت شغالة على فكرة لوحدها، وإنها ما كانش عندها وقت تقول لها لأن الوقت ضيق. وبتقول لها جينا إنها كمان شغالة على فكرة لوحدها والأحسن هيتم تنفيذه، وبتروح تقابل مات وبتقول له إنها عايزاه في شغل، وبتديله عربون فلوس، وبتقول له الباقي هياخده بعد ما يخلص. وبيقول لها انه شاف المجله ونوعيه صورهم بس هو مش بيشتغل في النوع ده، فبتقول له انها مش عايزاه يشتغل نفس نوع الصور بتاعه المجله وان ده هو المطلوب. وبيبدا مات يشتغل مع جينا وبيصور لحظات وتجمعات لناس عاديه في كل الفصول والاعمار لسنه 2004، وبيختاروا في الاخر احسن صور سوا وبيرجعوا يقربوا من بعض تاني. وبيجي وقت تقديم الأفكار لريتشارد، وبتفشل فكرة لوسي فشل ذريع، وبيكون الدور على جينا علشان تعرض أفكارها، وبتقدم لهم كل صور عارضات الأزياء اللي بتنزل في المجلة، وبتقول لهم إن محدش يعرف مين البنات دي ولا حد مهتم بيهم أصلا، علشان كده هي شايفة إنهم يتكلموا عن لحظات الناس العادية ويشاركوهم لحظات فرحهم وضحكهم، وده الحل الوحيد اللي يرجع للمجلة نجاحها. وبتعرض لهم الصور اللي ما تصورها وبتعجبهم فكرتها، وبيسقف لها ريتشارد هو وأعضاء إدارة المجلة، وبيسأل عن المصور اللي صور الشغل ده، فبتقوله إنه صديقها مات، وبتروح جارية على بيته تبلغه إن فكرتهم نجحت، بس مات كان في طريقه للمجلة، وبيطلع مكتبها بعد ما بتكون هي مشيت أصلا، وبيلاقي صاحبتها لوسي مكانها، وبتقوله إن جينا قررت تستعين بمصور مشهور تبع حبيبها، وإن الصور بتاعته اتنقلت للأرشيف لأنها مش هتستخدم، وبتطلب منه يوقع تنازل عن حقوق ملكية الصور علشان لو استخدموها بعدين، وبتديله شيك في باقي أتعابه. وبيفهم مات إن جينا قررت تتخلى عنه للمرة التانية، وبيسيب المجلة وبيمشي، بس بتكون جينا وصلت بيته، ولما بتخبط بتفتح لها ويندي خطيبة مات اللي بتقول لها إنه نزل يجيب بدلة الفرح لأنه اتأخر في شراها وإن فرحهم بكرة، فبتتضايق جينا جدا وبتمشي. وبيجي تاني يوم وبتجهز الكلام اللي بتقوله قدام مجلس إدارة المجلة لحد ما بيدخل لها
مع ريتشارد وبيقول لها إن فكرتها اتسرقت واتنشرت في مجلة سباركلز، وإن لوسي هي اللي عملت كده، وعينوها رئيس التحرير لمجلتهم، وخلت مات يمضي تنازل عن كل الصور علشان تتعرض في مجلة سباركلز. فبتتصدم جينا وبتروح لمكتب لوسي قبل ما تمشي، وبتسألها عن سبب خيانتها ليهم، وبتقول لها لوسي إنها عرفت اللي كانت بتعمله، وبتوريها رسائل بينها وبين مجلة سباركلز فيها كل الأفكار المسروقة من مجلتهم، وإن جينا طلعت هي الخاينة في المجلة. علشان كده لوسي استغلت الفرصة وقررت تبيع فكرتها الجديدة لمجلة سباركلز. فبتتفاجئ جينا وبتبقى مش مصدقة اللي بيحصل، وتاني يوم بتشوف جينا إن مجلة سباركلز بدأت نشر فكرتها الجديدة، وشافتها متعلقة على أتوبيس في الشارع. فبتتضايق وبتقرر تروح فرح مات، وبتوقف تاكسي وبتلاقي اللي سايقه هو كريس اللي كانت معجبة بيه لما كان عندها 13 سنة، وبيقعد يرغي معاها. فبتصدع وبتستغل ان الطريق زحمه وبتنزل تكمله جري لحد ما بتوصل لبيت مات، وبتمسك بوكيه ورد كبير وبيغطي وشها علشان محدش يتعرف عليها. وبتطلع لمات اوضته وبتعتذر له عن اللي قالته لوسي، وبتقول له انها كدبت عليه، وبتفهمه اللي حصل وانها كانت شخصيه مختلفه قبل ما تقابله، وبتتمنى لو كانت هي عروسته. وبيقول لها مات ان الزمن مش بيرجع لورا، والا كان غير حاجات كتير في حياته، اولها انه ما كانش هيسيبها، بس دلوقتي فات الأوان للأسف على تعديل أي حاجة. وبيلاقي جينا بتعيط، فبيروح يفتح دولابه وبيطلع منه البيت اللي كان عامله علشانها، وبيقول لها إنه بعد ما اتكسر صلحه واحتفظ بيه. فبتستأذنه تاخده معاها البيت تاني، وقالت له إنها بتحبه وإنه أعز صديق ليها، وبتسيبه وبتمشي، وبتحطه على عتبة بيتها وهي بتعيط، وبتغمض عينيها وبتتمنى ترجع تاني لسن 13، وبيطير مسحوق الأمنيات عليها، وبتفتح عينها تاني فبتلاقي نفسها رجعت يوم عيد ميلادها ال13 وقاعدة في دولابها. وأول ما مات بيفتح الدولاب بتنط تحضنه وبترمي لوسي بالمشروب اللي في ايديها. وبتعدي السنين وبتصلح جينا أخطائها وبتصلح علاقتها بمات، وبيكبروا سوا وبيتجوز مات وجينا وبيعيشوا حياتهم زي ما كانوا بيحلموا. وبكده يكون خلص فيلمنا. ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير، وما تنسوش كمان تشتركوا في القناة وتشوفوا الفيديوهات القديمة، واستنونا في فيديوهات جديدة. وما تنسوش تفعلوا الجرس وتكتبوا لنا في الكومنتات الفيلم اللي حابين تشوفوه المرة الجاية. سلام.